هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي. كدي مركو الشيخ السلامي وندعي الشيخ محيد انتو كقبتار نبي اما انك موسيقى له اما ما تقانا قصيدوينك موسيقى الوقاضي. الحمد لله رب العالمين. أرتا بال كان لي هذا موسيقى السجدات هانتي سا ممنوع موسيقى هيستا هديس الموسيقى ودن انا دقيستا ممنوع ما قبيقى أسال عدلو عايين هدان موستي ودن إنا دقيسة ممنوع مان هدان علو عايه أشعارتا أوردان شعر كاسو هيادو ربهو سميسنا ده هدان قفلو عايين أما علو ويررين موستيقنا عارو لهين وانا ترين كرتا وانا دقيسة كرتا لكن موستيق مركو شاي وياشو وممنوع بو نغول هيا نمي أمانكو وواحد أد أكتهاي أو خير بضل صلي دين عيسى وخير اللي يهي حسيد الرسول كالله حسيه وخير اللي يهي ترويح أو غلب كوسة مين هي أو محبدي الرسول كي أو كوسة مين هي وخير اللي يهي لكن مركز موستي كدرته خلطوا عمل صالحة وآخر سيئة بعد نغنيسة موستي قاس بعد بكينا هي ووحو نبو كينا هي وحي أها أمانتي موستيكا ساديبو كينا هي مركا نمي أمانكا موستيكا واتا موستيكا لما أقلها نمي أمان كيبو وحييلا هي أشعرتو نمبو وحييلا هي وحا أوردن كاس انتا موستيكا ها بينا يسا موستيكا لما دقا يسنكرو منا آد نمي أمان اللو ما آد يسنكرو وحا اللي يرى هذا وحا اللي يرى هذا وحا قلب كان ورباهين تمركي أي صوبح دي كو مسلمين تي وقت قاس واسكو خلافين أئمة الإسلام رجع مركع أهل الشرع يا هذا تشوفي وحن هذا أركتين أو دين تي أو اللجوء أو إذا عين له أو محيلة أو كله وحير هذين واحد دين إسلامه أو إذا علق الشيء قال لا آخرين كرو أما الله أديك سن كرو أما منا ما تشرو سوت وحوي يرى هذين وآلة الملاهي أساس كذي هر مركي دم باو وركا إيوه وحن عالم كيو يستعمله لكن كو مركي وهو رئيسي قلب كان ورباهين تهدى اللو بحشي أساس كيسي كو بادوحو كسو بحي ملاهي عيار هيسي عيار يوحاسو أسلو أها مركي دنبا وحارو نلو أديك سني دنبا كالي مركي وقتي قاس محيو عسكدين وآلة الملاهي بيجي رهدي شايقو مركي آلة الملاهي يهي وعيار يذنبي وحلو أديك سنو يهي عبادة اللو ما أديك سنكرو موستيكو مركا واساسو وآلة الملاهي نبي أمانكا موستيكا وطا سيداس ويهي وحاكا واناكسن موستيكينا نبي أمانكا لغو دارين وانا سيداس او سيدا يدابا موستيكا وحا وحبيين هيا واساقا أشعارتا او ننقباي ني هيس ني غيرار ني برامبر ني هادانو موستيكا وداني وهذا العادية هادو هذا الوحو يهي ووحون هادو وحفي عيانا ووحفي عاد أما مركو موستيكا وطو ويحونا وبدل مهيا والله أعلم بسواه. هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي.